لا يوجد مصري لم يعبر على كوبري قصر النيل في يوم من الأيام، فالكثير علاقتهم بهذا الكوبري تخطت المرور عليه بالتنزه والاستمتاع بمشهد نهر النيل، لكن القليل يعرفون قصة هذا الكوبري وتماثيله الشهيرة. يعد أول كوبري أنشأ في مصر، أنشأ على النيل، ويتميز بتلك التماثيل الأربعة القابعة عند مدخلي الكوبري المصنوعة من البرونز. بني في عهد الخديوي إسماعيل حين أصدر أمرا ببناء كوبري يربط بين القاهرة والجيزة عام 1869، وذلك بالفعل قامت شركة فرنسية ببنائه، وبلغت تكاليف إنشاؤه 110,000 جنيه. وعلى الرغم من انتشار كباري القاهرة الجميلة، إلا أنه كوبري قصر النيل التاريخي الذي يقترب عمره قرن وربع سيظل من أجمل الكباري بسبب تصميمه وأسوده الأربعة، الذي يتوسط العاصمة ويطل على الجزيرة والأوبرا وجامعة الدول العربية والفنادق وحديقة الأندلس. وسمي بهذا الاسم لمجاورته لقصر ناظلي هانم ابنة محمد علي، إلى أنه تحول إلى مكان عسكري.